ثم ما بين الفوائد اللي غادي تلاحظوا مع هذا الخل هذا، وهو انه غينقص من الحده ديال الشخير. الناس اللي كيشخروا بالليل مفيد لهم. المراه الا كانت كتشوف الراجل ديالها محنها بقوه الشخير في الليل، هذه فرصه ديال انه ياخذ هذا النوع ديال الخل. علاش؟ لانه غني بالبوتاسيوم. هذاك البوتاسيوم كيحاول يساهم في ازاله المخاط اللي كاين على المستوى ديال النيف، والمخاط اللي كاين على المستوى ديال دوك لا كونجيستيون ولا داك الثقل اللي كان جات النيف واللي كان جات كاع القصبه الهوائيه، كيحاول يخففها وكيولي هذاك الشخير كيبدا ينقص ينقص ينقص. وكيفاش يمكن له ياخذ الانسان؟ ياخذ معلقه ديال سميتو ديال هاد ديال الخل مع معلقه ديال الماء بارد، ويخلطهم ويشربهم نص ساعه قبل ما ينعس يوميا. واحد سميتو حتى يحس براسو بانه هذاك الشيء اللي فيه بدا كيمشي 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 كيمشي، ولما يتخلص منه غتلقى بان النسبه ديال الشخير بدات كتنقص بواحد الشكل عجيب وعجيب جدا. اذا سميتو اولا كينقي ليا النيف ديالي، كينقي ليا ما بين النيف والقصبه الهوائيه، وكينقي الطريق ديال